اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا، يا إلهنا ويا مولانا ويا سيدنا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك، يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا مغيث اللهفات. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم حرم خلقنا على النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم حرم خلقنا على النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك